احلى تعليله لاحلى مباراة بالعالم. بسم الله. بسم الله. اهم شي جبس ايمن حسين. شنو هاي؟ ليش مخلينها بيها باركود؟ بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والله اتمنيتكم تقعدون وياي، وان شاء الله بحال رب العالمين العراق يفوز، واذا ما فاز الحمد لله على كل حال. عافية على الولد راحوا حتى يرفعون راسنا، واللي عليهم سووا، وان شاء الله يفوز العراق. وتحياتنا لكم اخوكم حسين الباشا، وتمنيتكم على هاي القعدة الحلوة مثلكم، والسلام عليكم.